احنا الشعب السوري احتلينا الدنيا، ضربنا كل العالم بس بكم سنة. رحنا الدول العربية طلبوا الفيزا يا خي، فتنا الدول الغربية من دون باسبور ولا هوية. نحن الشعب السوري احتلينا الدنيا، برمنا كل العالم بس بكم سنة. رحنا الدول العربية طلبوا الفيزا يا خي، فتنا الدول الغربية من دون باسبور ولا هوية. لك يا عين، يا عيني على الشعب السوري، الشعب السوري العظيم. طمنا الرقم القياسي بشقشقة البلمات، طمنا الرقم القياسي بشقشقة البلمات، جننا خفر السواحل وأمن المطارات. شفنا كتير مهربين أمن بحرف الشين وهي ما بتعرف بيون مين. حطمنا الرقم القياسي بشقشقة البلمات، جننا خفر السواحل وأمن المطارات. شفنا كتير مهربين أمن بحرف الشين وهي ما بتعرف بيون مين. نحن الشعب السوري احتلينا الدنيا، ضربنا كل العالم بس بكم سنة. رحنا الدول العربية طلبوا الفيزا يا خي، فتنا الدول الغربية من دون باسبور ولا هوية. يا الله يا أخي شغلة، نحن شغلة. تحية للشعب السوري. لك شوف شو عملوا بأوروبا. هلا شوف. عدنا أوروبا الغربية مثل المحافظات، الفطور بالنمسا، الغدا بهولندا، بألمانيا السهرات. عملنا أوروبا الغربية مثل المحافظات، الفطور بالنمسا، الغدا بهولندا، بألمانيا السهرات. مرة نحنا رايحين ومرة رفاقي جايين، قضينا الدنيا سيارين. نحن الشعب السوري احتلينا الدنيا، برمنا كل العالم بس بكم سنة. كم سنة؟ من الدول العربية طلبوا الفيزا يا خي، رحنا الدول الغربية من دون باسبور ولا هوية. يا أخ الله الله وحش.